نصيحة مهمة للرجال، ضروري ما تكمل الفيديو حتى الاخر ولا دير سيف باش تفرجوا بلاتي. بنت فايتة 22 عام ما صالحاش للزواج. بنت فايتة مصاحبة وعرفتي الماضي ديالها ما صالحاش للزواج. بنت موظفة وخدامة ما صالحاش للزواج. المرأة المطلقة ما صالحاش للزواج. بنت قارية اكثر من باك بلس 2 ما صالحاش للزواج. لا الانواع ديال البنات هما الكثار في الطبيعة. نسيت نوع اخر، البنت اللي عندها مع ستوريات والتيك توك وتعوج الفم تصورها فايتين 30 جيم ما صلحاش للزواج. اللي عندها 29 جيم هي اللي صالحه للزواج. المهم الخوت، انا شحال من مره كنشوف شي بوستات بحال هكا في دوك الجروبات ديال ريد بيل وما كنتفاعلش وما كنتجاوبش وما كندير حتى شي تعليق. ولكن اخوتي هذا البوست هذا عصبني وحق الله المعبود الا عصبني. خلنا عليكم بالله، انت غادي تسمع شي حاجه سميتها ريد بيل، غتدخل الجروب سميتو ريد بيل، غتقرا شي تخربيق بحال هذا، غتقول هذا الريد بيل راه 4 ديال الحماق. النقطه الاولى قال لك اسيدي البنت اللي فايته 22 عام ما صالحاش للزواج. دابا البنت اذا كانت كتقلب انها تزوج و دارت 23 عام، بالنسبه لهذا السيد هذا ما خصهاش تزوج، صافي مشى عليه الدران. ودابا غادي نجبد لكم واحد الصحابي الجليل سميتو ابو رولو توماسي في صحيح راشنال ميل بريفنتيف ميديسين. شنو قال لك اسيدي؟ قال لك اسيدي ان البنت ملي كتكون في البيك ديال الاس ام في ديالها اللي هو ما بين 20 حتى 25 عام ما كتفكرش انها دير علاقات طويله المدى بحال الزواج، كتفكر في علاقات عابره. دونك انت باغي تمشي تزوج بواحد البنت اللي هي اصلا ما عندهاش الرغبه انها تدخل في علاقات طويله المدى بحال الزواج. وركزوا معايا على واحد النقطه، كما قلت قبل في قانون ديال دوغلاس كاين السيكوريتي ومورها كاين لي ريسورس. دونك البنت اللي عندها لا سيكوريتي، الدوله كتوفر لينا اليوم لا سيكوريتي، دوكو في اغلبيه ديال البلدان ما كنحتاجوش لشي واحد اللي غيوفر لنا لا سيكوريتي نرتبطوا معاه. دونك غتقلب على لي ريسورس، وما حسن انها تقلب على لي ريسورس راسها. علاش هي الفايت ديبوندون دو كالكان. دوكو البنت اللي غتسمح فرصه انها توفر راسها طرف ديال الخبز وغادي تمشي تربط راسها بواحد اللي غيوفر ليها طرف ديال الخبز، راه ماشي ذكيه بزاف. واذا انت تزوجتي بوحده ماشي ذكيه بزاف، كاملين كنعرفوا بلي الذكاء كيجي من الام، دونك ولادك غيطلعوا مكلخين. النقطه الثانيه قال لك اسيدي البنت اللي فايته مصاحبه. خويا كاين فرق ما بين فايته مصاحبه وما بين البودي كاونت. هذا الفيديو هذا غادي يكون واحد الجرعه ريد بيليه للبنات. هادشي اللي غادي نقول في هذا الفيديو اعز الناس عندك عمرهم ما غادي يقولوه لك، حيت لا يخضع للصواب السياسي. استعدوا انني غادي نكون قاصح بزاف. اول حاجه، حتى شي راجل كاين استثناءات ما غادي يفضل المراه شارفه وعندها دبلومات وعندها صالير على وحده مازال صغيره. المعنى من هذا الكلام هذا هو اذا كان الهدف ديالك في هذه الحياه هو انك تاسي واحد الاسره، القرايه ديالك والخدمه ديالك ما غادي ينفعك في حتى شي حاجه. الحقيقه اللي ما كتبغيوش تقبلوها البنات هو ان العدو ديالكم ماشي هو الراجل وماشي هو المراه. العدو ديالكم هو الوقت. الوقت ما كيلعبش في صالحكم. كل ما كيتزاد الوقت كل ما الجاذبيه ديالكم، كل ما الاس ام في كينقص. بعكس الراجل كل ما كيزيد الوقت كل ما الاس ام في ديالو كيطلع. هذه الحقيقه الاولى. الجرعه الثانيه، كل ما تزاد السن اللي كتولدي فيه كل ما كيتزاد احتمال ان ولدك يكونوا فيه امراض، او لا يكون عنده تشوهات خلقيه، او لا يكون عنده توحد، امراض كروموزوميه، او لا تكون عنده متلازمات داون كما كيأكدوه عدد كبير ديال الدراسات. ولكن هذه الحقيقه حتى شي واحد ما غيقولها لك، حيت دوك الناس اللي كيأثروا في وسائل التواصل وفي الرأي العام في مصلحتهم ان ولدك يكون مريض، باش هكاك تبدا حياتك كلها وانت كتشري ليه الدواء وانت كتفورني على لي زاندستريال فارماسيوتيك. الجرعه الثالثه، المقارنات غادي يدمروا الحياه ديالك. اذا كنتي كتقارني مع البنات اللي كتعرفي، هل اللي كتعشى في احسن لي ريستورون، هل اللي خارجه في احسن اوتيل، هل اللي مسافره لدبي، هل اللي مشات لمراكش، هل اللي راكبه في المرسيدس، حياتك عذاب اختي. باش نكونوا مفاهمين، حيت ديك البنت داكشي اللي كتعشى وداكشي اللي كتركب فيه راه ماشي هي اللي مخلصاه. داكشي راه ما كتخدمش عليه. راه الخدمه والصالير ديال الخدمه ما كيخلصش العشاوات في الريستورون كل ليله، وما كيخلصش لي فواياج كل ويكاند، وما كيخلصش لي زوتيل كل سيمانه.
باش نكونوا فاهمين. هذيك البنت كتدعي الله كل ليله 2 ديال السوايع، ولكن برجليها كل ليله مع من. اذا كنتي كتقارن راسك مع البنات، هذوك البنات راه كيديروا شي حوايج غير شرعيه اللي كيخليهم انهم كل ليله يكونوا، وداك الشيء ما دايمش. داك الشيء كيديروه ما حدهم صغارات. راه غتفوت 35 سنه غيتقطع عليها الروبيني، غتولي شمكاره في الزنقه حيت ما قرات ما خدمات. والجرعه الرابعه باش نساليو، الانسان مزيان يقرا ومزيان يخدم باش يضمن واحد الكارير ويضمن واحد الطرف ديال الخبز، ولكن اختي ديري في بالك انه اذا جا واحد ولد الناس وتقدم لك للزواج ولا الحلال وكان فيه جميع المعايير ومؤدب وولد الناس ومحترم وخدام حلال، وما كانش عندك اختيار واحد اخر وتفرعنتي عليه ودفعتي عليه كبير ورفضتيه، راه ربما هذا القرار غادي تندمي عليه. علاش؟ حيت الوقت ما كيلعبش في مصلحتك. حيت نهار غادي تشرفي وغادي تغلاضي وغادي تشيبي وغادي تكمشي وغيوليو عندك غا الجليدات، هذاك غادي تتمناه يحاشيها لك وما غاديش يتسوق لك. وكاين واحد المثله شعبيه كتقول لك فاش كانوا النهود كنا حنا يهود، فاش ولاو جلود فكرتي با ميلود. هذاك اللي اليوم كتعفري عليه من هنا 5 سنين غيولي كيشد بزاف ديال الفلوس وغادي تندمي عليه. وملي غادي تفكريه هذاك الموسطاش اللي كينوض لك غادي تبدا يتنت فيه زغبه بزغبه، ما تحتاجيش لاسير.